فالح يكفر الناس. يلا. السلام تعال. عليكم. كفر الشيعة، يلا تعال، يلا تعال كفرهم كفرهم. السلام عليكم. ريح ضميرك شوية قبل النوم. شنو قبل النوم؟ هو دينكم كفرهم كفرهم. يعني انبنى على زنا المعاشرة، شو كفرهم؟ دينكم لا لا، اسكت. يدعو إلى زنا المعاشرة. لحظة لحظة، بكفركم. يطعن بالسيدة عائشة، يطعن بأم المؤمنين، يقول تعلم الرجال غسل جنابه. وهذا دينك؟ اسكت اسكت. هذا دينك؟ تحكي اشياء؟ اسكت هم شوي. السنة جاي يطعنون ايش بعرض الرسول. خلينا نسمع عراقي. جاوب على الرواية مال البخاري. وايش رايك اعلامي؟ يمكن هم سكتوا. بخاريكم يدعو زنا المعاشرة. انت مو صرخي؟ ويدعو للمتعة. شرع لكم كل شيء ما شاء الله. انت مو صرخي؟ قاعد يتجاوز على الرسول وعلى عرض الرسول. من يتجاوز هسه؟ من جاب طار الرسول عرض الرسول؟ من جايبه؟ البخاري مالكم غير صحيح كمان. هي حاكي ابو طالب الشبلي ذاك فوق حاكي. لا لا، صرخي صرخي بيسب ويشتم ويوجع راسنا. هو ليش انا انقل على البخاري على كتبك هاي. من اجل لك البخاري قاعد يطعن بالرسول وبعرض الرسول. يعني تريد تسب، يعني هو تريد ليش تسب يسب انا؟ وتطلع بس. احنا اقول لك احنا مو منهجنا سب ولعن. كتبكم هاي علماءكم قاعد تطعن ايش بالرسول وبعرض الرسول. شنو انت على مود شنو انت صاعد يعني؟ يعني تقبل بيش روايات؟ انت هسه تقبل بيش روايات؟ سؤال. تقبل ايش روايات؟ قاري ولا شيء؟ ما افهم. تقبل ايش روايات؟ يا عزيزي انت مالك علاقة. سؤال شنو ما له علاقة؟ زعلان. شنو ما له علاقة؟ مو يمك زين. من لم يهتم بمسلم ليس مسلم. مو يمك زين، مو حجة.